انتي مجنونة انتي؟ ولك بدك تروحي مع واحد ما بتعرفي قرعة ابوه من وين؟ بس فهميني، انتي مالك عايشة بهذا البلد، مالك سمعاني شو عم يصير؟ بركي خطفك. خوفتيني ها؟ يا الله ما خايف شو اكشن انتي؟ ما دخلك، المهم اذا حكت امي بتقلي لاني تعبانة كثير ونايمة. bye. ولك تعي لهون، ولك معك هوية، ما بتعرفي الحواجز كيف عم تدقق بالليل؟ حبيبتي انا مع ابني الشعيري، هدول خط عسكري. تشاو. ترجع بتقلي الشعيري.